بسم الله الرحمن الرحيم. نبص على السبورة كده قانون اسمه قانون الأعمدة والأشجار. يعني إيه؟ يعني لو أنا عندي عدد الأشجار أو عدد أعمدة الإنارة، حطينا عمود في أول الطريق وحطينا عمود في آخر الطريق، أو نخلة في الأول ونخلة في الآخر، وطلب مني عدد الأشجار أو عدد الأعمدة، يبقى المسافة الكلية المسافة اللي بينهم زائد واحد. جميل. طيب لو احنا هنسيب مسافة ونزرع نخلة، وفي الآخر هنسيب مسافة ونزرع نخلة، وعايزين نجيب برضو عدد الأشجار، لا هنطرح بقى، يبقى المسافة الكلية المسافة اللي بين النخل أو بين الأعمدة ناقص واحد. كده جميل. طب لو طلب بقى مني عدد المسافات البينية بين كل نخلة وبين كل عمود، يبقى عدد الأشجار أو عدد الأعمدة ناقص واحد. مفيش مشاكل أهو. تعالى بقى ما ناخد مثال. أول مسألة بيقول لي مزرعة مستطيلة الشكل طولها 80 وعرضها 40، يوجد بها نخيل أو نخل بين كل نخلة والتانية 8 متر، وبين النخلة والسور 8 متر. عايز عدد النخل بالمزرعة. طيب نعمل ايه بقى يا مستر؟ هنقول لك اولا هي مستطيلة الشكل، يبقى احنا هنجيب النخل اللي في الطول. عدد النخل او عدد الاشجار، خلي بالك هي هنا بين النخله والسور، يعني احنا مش هناخد القانون الاولاني، هناخد الثاني. بين النخله والسور 8 متر، يبقى هنا هنقول له عدد النخل في الطول، عدد النخل في الطول. والله هو الطول كان كام؟ كان 80، وبعدين المسافه بينه وبينه كانت 8، وبعدين ناقص واحد، يعني 10 ناقص واحد، 10 ناقص واحد بيساوي 9. جميل. طب عدد النخل في العرض بتاع السور، هم برضو كانوا كام نخله؟ العرض كان 40 هنقسم برضو على 8، ما هي المسافه البينيه 8، وبعدين برضو ناقص واحد. 40 على 8 فيها 5، 5 ناقص 1 فيها 6. تمام؟ يبقى 40 على على 8 اسف، 40 على 8 فيها 5، 5 ناقص 1 4. يبقى نقدر نقول له بقى عدد النخل في المزرعه نضرب 4 في 9، يبقى عدد النخل او النخيل 4 ضرب 9 يعني 36، يبقى الاجابه دي 36. يبقى كان عدد النخل بالمزرعه المستطيل الشكل 36 نخله. شيل يا مستر بسرعه عشان بس الفيديو مش يطول على الناس وما بتشاهد او بتشوفه. طيب السؤال الثاني بيقول لي ايه؟ بيقول لي وضعت 15 نخله على استقامه واحده، فاذا كانت المسافه بين كل نخله واخرى 11، فإن المسافة بين النخلة الأولى والأخيرة. يبقى احنا هنا مش هنستعمل القانون ده ولا ده، هو عايز عدد المسافات البيانية. يبقى هنقول له كده عدد المسافات هتساوي كام؟ هما كانوا كام نخلة؟ كانوا 15 نخلة، يبقى 15 نخلة ناقص واحد، عدد الأشجار عدد الأعمدة ناقص واحد، يعني تطلع 14. يبقى معنى كده هنا هنسأل بقى يقول لك فإن المسافة بين النخلة الأولى والأخيرة، يبقى المسافة بين النخلة الأولى والأخيرة هيبقوا عندي 14، دي عدد المسافات، في عدد بين كل نخلة والتانية 11، يبقى هتضرب 14 في 11 هتطلع 154، ودي المسافة من بداية لعند النهاية. يبقى هنا عدد المسافات 14، عدد المسافات وضعت 15 نخلة، خلاص؟ يبقى عدد المسافات هتبقى 14 في 11 ب 154. نشيل يا مستر؟ نشيل يا مستر. طيب نيجي هنا برضو نقول له المسألة الأخيرة بيقول لي هنا إيه؟ بيقول لي هنا طريق طوله 1500 متر وضعت فيه 51 مظلة على مسافات متساوية، كم المسافة بين المظلتين؟ الله، يبقى برضو مش هستعمل القانون ده ولا ده، عدد المسافات. يبقى هنقول له كده عدد المسافات خلاص هتساوي، قلنا كام؟ يبقى هنا 51 ناقص 1 اللي هو عدد الاشجار او عدد الاعمده ناقص 1، يبقى وضعت فيه 51 مظله، يبقى تطلع 50. في النهايه هنعمل ايه بقى؟ هو عايز المسافه بين المظلتين، يبقى المسافه بين المظلتين هنقسم ال 1500 على 50، ما هو الطريق طوله 1500 هنقسم على عدد المسافات 50، شيل دي مع ده تقريبا هتطلع 30، وهي الإجابة دي. جميل القانون. أشوفكم في فيديو آخر.